واسأل عليه عايش ازاي وبيعمل ايه. بيقولوا مش قادر ينسى، عايش بيتعذب لسه. أغيب أغيب واسأل عليه عايش ازاي وبيعمل ايه. بيقولوا مش قادر ينسى، عايش بيتعذب لسه. أغيب وأقول ده زمان نسيني، ما هو لو ينسى حينسيني. طول ما هو فاكر هفضل فاكر. أيوة أمال أنا بسأل ليه؟ أداري إيه أنا ولا إيه؟ ده أنا يشوف فيا اللي فيه، ده حالي أصعب من حاله، جرالي أكتر ما جراله. أغيب وأقول ده زمان نسيني، ما هو لو ينسى حينسيني. طول ما هو فاكر